قبل ما ابدا الانمي عايزك تصلي على النبي عليه افضل الصلاه وازكى السلام، ولو ما كنت دوست اشتراك في القناه دوس اشتراك وفعل زر الجرس عشان كل فيديو ننزله يجي لك اشعار بيه. ويلا بينا عشان جايب لكم انمي نار يا صديقي. 10 سنين فاتوا كان في جندي ماشي كده وسط مدينه متدمره، بيقابل واحد تاني اكبر منه في السن كده وبياخده على مكان مليء بالجثث. الواد طبعا بيترعب، والفارس الاكبر منه بيقول له انت شايف كل الجثث دي؟ اللي قتلهم 7 اشخاص بس، هم الخطايا ال7 المميتة. وبيقول له لو سمعت اسمهم في مكان من حقك تهرب منه. وفي الوقت الحالي كان في طفل شغال في حانه كده، والعصير عنده طعم حلو والاكل بتاعه مش غلط، وعنده خنزير كده بيعرف يتكلم زي البشر واسمه، والخنزير دوت بينظف الارضيه من الاكل اللي بيقع. وهو قاعد في حانته مره بيسمع الزباين وهي بتتكلم عن الخطايا ال7. بيقولوا انهم اشرار وقتلوا الفارس المقدس بطريقه وحشيه جدا، ولكن في الاول وفي الاخر كلهم وحوش، ولكن اختارهم القائد بتاعهم. المهم طبعا الكلام كان شادد انتباه صاحبنا كده صاحب الحانه، وكانه يعرفهم، بس فجاه كده دخل عليهم واحد شكله مرعوب جدا من حاجه بره. بيقول لهم في فارس بدراع حديد بره ماشي يتكلم عن الخطايا ال7، بس الناس ما بتصدقوش وبتقول انهم مختفيين من 10 سنين فاتوا وزمانهم ماتوا اصلا. ولكن هم فجاه باب الحانه بينفتح، الفارس قدامهم. الناس اللي في الحانه كلهم خافوا وطلعوا يجروا، الا الولد ده راح على الفارس وبيقول له انت عاوز مين؟ لسه ما كملش الكلمه ولقاه واقع على الارض القناع بتاعه بينشال. وبيطلع لنا الجميله دي الاميره اليزابيث، وبياخدها طبعا صاحب الحانه وبيعالجها، وبعدها طبعا بيجيب لها اكل. وكالعاده طبعا الاكل كان وحش جدا، ولكن طبعا البنت كانت بتعيط عشان اخيرا لقت حد ياكلها. بيسالها طبعا الولد ده، بيقول لها انت بتدوري على مين وليه كنت لابسه كده؟ بتقول له طبعا انا بدور على الخطايا ال7. لسه هتكمل وتشرح له، واذا بباب الحانه بيخبط وناس بتخش عليه، جنود من المدينه جايين عشان يقبضوا على الفارس الحديدي. طبعا صاحب الحانه بيطلع لهم وبيخلي هوك يلبس الفارس الحديدي ويمثل طبعا كانه الفارس، وطبعا الخدعه ما بتخشش عليهم، ولكن ما كملوش كلام وفجاه البنت بتطلع من الحانه تجري في الغابه. الجنود طبعا لما بتشوفها بتجري وراها على طول، ولكن فجاه هوك من وراهم بيضربهم كلهم واحد واحد، وفجاه بيوقع الاخير من على الجبل من فوق ويبعده. صاحب الحانه طبعا هو كمان كان لاحق البنت طبعا، ولحقها طبعا ما خلاهاش تقع. سالها بعدها وبيقول لها انت ليه طبعا بتدوري على الخطايا ال7؟ البنت طبعا بتقول له الفرسان المقدسين هجموا على الملك، ولو حد هيعرف يقف قصاد الفرسان فهيكون هما الخطايا ال7. الواد طبعا بيقول لها بس الناس بتقول عليهم ان هم اشرار جدا وممكن يقتلوه. البنت فجاه بتقول له استحاله يكونوا كده، ابويا دايما كان بيحكي لي عنهم واكيد هم الضحيه مش اكتر. ولسه ما كملتش الكلام وهوب واحد من الفرسان شق الارض من تحته، طبعا هم كلهم وقعوا تحت. وده طبعا فارس مقدس جاي هنا عشان يتخلص من الفارس الحديدي، بس انت متخيل ان هم ممكن يموتوا في اي لحظه كده وخلاص؟ اكيد مش بالسهوله دي. طبعا صاحب الحانه بينقذهم كلهم وبيلحق الجندي اللي كان واقع قبل كده. الفارس طبعا بص على الولد انصدم منه، وطبعا بيبص لهم جامد جدا عشان يعرف مين الخطير فيهم. بيلاحظ الحلق بتاع البنت وبيعرف ان هي الاميره اليزابيث. طبعا بيقول لنفسه ده يوم سعدي. بيقول لها طبعا اجهزي عشان هتموت. البنت بتطلع تجري في الغابه والفارس بيهجم عليها بكل قوه، بس الواد فجاه بيلحقها. واليزابيث بعدها بتقرر ان هي تسلم نفسها عشان ما توقعهمش في مشاكل، عشان صاحب الحانه يهرب، بس الفارس بيضربها تاني والولد برضه بيلحقها. الاميره طبعا ما قدرتش تستحمل وبدات تعيط، تقول له طبعا انا طلعت عشان ادور على الخطايا ال7، وعمري طبعا ما طلعت في رحله قبل كده لوحدي. لبست طبعا درع كبير عليا عشان اقدر اخفي هويتي، كل الناس كانت بتعاملني وحش الا انت، وبالرغم من ده كله برضه بتحاول انك تحميني، وانا حتى لسه ما اعرفش اسمك. الواد طبعا بيقول لها بكل ابتسام ميليودس. البنت بتنصدم بتقول مستحيل يكون بجد. الجندي اللي ميليودس كان لحقه كان فاق في الوقت ده، وبيقول اللي معاه كلهم ما تعصبوهوش، انا شفت الرمز على كتفه، ده اخطر واحد في الخطايا ال7. وهوبا الفارس ضرب ضربه وهو اللي اتعور في الاخر. بيقول لنفسه ازاي كده؟ انا متاكد اني ضربته بقوه. بيدقق النظر في ميليودس وبيعرف حقيقته. بيقول طبعا انت ازاي كده؟ انت شكلك متغيرش من 10 سنين. وهوب ضربه ضربه كسرت عظمه وطيرته في السماء. وطبعا بيقول اللي بعده خطيئه الغضب ميليودس قائد الخطايا ال7 المميتة. تاني يوم طبعا اليزابيث كانت فرحانه جدا عشان اخيرا لقت حل من الخطايا ال7. بتفتكر طبعا الماضي بتاعها لما الحراس هجموا على الملك عشان يحبسوه، وبتفتكر كمان الملك وهو بيقول لها اقربي وحاولي تدوري على الخطايا ال7 عشان هم طبعا اللي هيقدروا يلحقوا المملكه. وكانت هي طبعا في قمه الحزن وقتها.
بس بعدها ميليودس بينده لها بيجيب لها هدوم جديد وبيخليها تلبسها، وبياخدها بعدها على مدينة بيرني اللي فيها أفضل الأعشاب لعمل العصير. وطبعا الأعشاب ديت بتنمو على أطراف الأنهار اللي مليئة طبعا بالماء العذب، وطبعا بيروحوا هناك ولكن الأنهار كلها جافة ما فيهاش مية. وفجأة بيشوفوا ناس هناك كده منمومين، وبيسألوا ويعرفوا إن في فارس مقدس حط السيف بتاعه في المدينة عشان طبعا العصير بتاعهم ما عجبهوش، والنتيجة كده السيف طبعا دوت بيمنع أي تدفق مياه في الأنهار. وطبعا كل اللي في المدينة متجمعين وبيحاولوا إن هم يرفعوا السيف دوت، بس طبعا محدش قادر يحركه. بس في اللحظة ديت فجأة ولد صغير بيدخل عليهم، وهو طبعا اسمه ميدو لأن هو سبب المشكلة مع الفارس. وده طبعا اللي خلى أهل القرية كلهم متعصبين منه وكانوا بيضربوه بالحجارة. ولكن طبعا ميليودس كالعادة بياخد الولد بعيد ويوديه لحاله. إليزابيث طبعا في الوقت دوت بتقف مع العمدة وتسأله إيه اللي حصل. وفي الوقت ده طبعا كان ميليودس عمل أكل لميدو، وبيسأله هو ليه أهل القرية عملوا فيه كده. وطبعا لما الفارس قال على عصير القرية وحش، ميدو اتعصب منه وحط له حشرة جوه العصير بتاعه. ونتيجة لأفعال ميدو فارس عمل اللي هو احنا شايفينه دلوقتي. وميليودس طبعا فهم الوضع وقال له تمام. وإليزابيث بتيجي هي كمان وبتخليه يحكي له حكايته. ميدو بيقول لها أنا كنت عايش حياتي مع أبويا وأمي وكنت فرحان جدا، ولكن فجأة بسبب هجوم أحد الوحوش علينا أبويا وأمي ماتوا، ولكن أهل القرية هم من ربوني وعاملوني طبعا كأني واحد منهم، ما أثروش معايا في أي حاجة. ولكن طبعا كنت دايما بحس بالوحدة، كنت بحس إني مش جزء من أي عيلة، وعشان خاطر كده كنت بحب أجذب أو ألفت أي انتباه عشان حد ياخد باله مني. ميليودس بيقول له عشان خاطر كده حطيت الحشرة في العصير. ميدو طبعا بيقول له استحالة، وهو بيبكي. العصير دوت أهل القرية تعبوا فيه جدا لحد ما عملوه. وفجأة لما لقيت الفارس بيشتم مجهودهم عن العصير بتاعهم، ميليودس بيتأثر من كلامه. ولكن فجأة كده بيسمعوا صوت جاي من القرية، وبيطلع ان الفارس المقدس بعت لهم 2 من جنوده عشان بيهددوه لو السيف ما طلعش في حدود المغرب الضرايب اللي على المدينة هتزيد او هيقتلوهم كلهم. اهل المدينة طبعا كلهم كانوا متعصبين ومش عارفين يعملوا حاجة. ولكن فجأة مرة واحدة كده ميدو بيمسك السيف وبيحاول انه يحركه. اهل المدينة طبعا بتتأثر بعزيمته وبتجتمع كلهم مع بعض. الجنود المغفلين دول طبعا كانوا قاعدين بيضحكوا وبيستهزئوا بيهم لانهم طبعا هم مش قادرين يعملوا حاجة. ولكن انت متخيل ان فجأة ميليودس هيسكت عن اللي هم بيعملوه دوت؟ اكيد لا. ميليودس بيتقدم كالعادة وفجأة بيسد السيف بإيد واحدة. أهل القرية طبعا كلهم انصدموا من اللي حصل. الأنهار رجعت من تاني والكل طبعا كان في كمية السعادة. بالليل بقى كلهم بيروحوا عشان يحتفلوا ويشربوا عصير، بس الفارس ده جنوده بتجيله وبتشرح له كل اللي حصل، وبتقوله ان في شخص طلع السيف بتاعك، وبتقوله انه عيل صغير. الفارس بيقول لهم تمام وبياخد رمحه وبيطلع بيه على ورا. وعلى فكرة الفارس ده اسمه غالي. بيقول لهم قولوا لي على المسافة واتجاه القرية بتاعتهم. بيقولوا فعلا، وفجأة غالي بيوجه الرمح على اتجاه القرية وبيحدف الرمح بكل قوة. ميليودس طبعا بيحس بالرمح وهو داخل عليه، بيطلع عشان يستنى الرمح بره. إليزابيث هي كمان طبعا بتكون حاسة انها تقيلة على ميليودس ومش عارفة تساعده بأي حاجة. بس الواد بيقول لها ما تقلقيش وكل حاجة هتكون تمام، بس أهم حاجة صحتك. وكان طبعا مشغول في الرمح أصلا. إليزابيث لسه هتفرح بتلاقيه بيمسك الرمح بكل قوته. الرمح بياخده وبينزل على المدينة بيكسر كل المدينة. ولكن طبعا ميليودس بيلف جسمه وبيقدر إنه يمسك الرمح، بيجمع كل قوته وفجأة بيرجع الرمح مكان ما جه. الفارس طبعا بيحس بالرمح وهو داخل عليه، ولكن طبعا ده ميليودس قائد الخطايا السبعة قد المكان اللي هو فيه وجرحه في وشه، وبيستعد بعد كده للهجوم عليه وقتله. بس ميليودس بيقرر بعدها انه يمشي من القرية عشان خاطر اهلها ما يتعرضوش للأذى بسببه. بيحدد وجهته على غابة الأحلام اللي شاكك طبعا إن يكون في حد هناك من الخطايا. تاني يوم بقى غيل بيروح على القرية عشان يقتل ميليودس، ولكن طبعا ما بيكونش هناك. بيسأل الناس اللي موجودين في القرية ويعرف منهم إن هو راح عند غابة الأحلام، فبيقرر طبعا إن يروح وراه ويخلص عليه. وفي الوقت ده كان ميليودس وإليزابيث وهوك كانوا وصلوا على غابة الأحلام. الغابة طبعا بتكون مليانة ضباب ومحدش شايف حاجة. بعد شوية بيسمعوا صوت حد بيكلمهم وبيقول لهم اطلعوا برا الغابة. لسه ملحقوش يسمعوا وبيلاقوا خنازير كتير جدا شبه. الكل طبعا بينصلب، بس ميليودس بيخلص عليهم كلهم وبيضرب هوك معاهم.
بتطلع اشكال تانية من اليزابيث وبتحاول تخوفه، بس ميليودس بيتعرف عليهم كلهم وبيضربهم في ثواني. وطبعا عايزين تعرفوا هو عارف الحقيقة ازاي؟ انا معرفش. المهم الوحوش بترجع لشكلها الحقيقي وبتطلع تجري على بنت نايمة، بتقول لها الحقيقي في فارس مقدس قدر يهزمنا. البنت طبعا بتصحى وبتتعصب، بتمسك ميليودس وبتفعصه بايديها خلاص هتقتله، ولكن بعدها بتتعرف عليه وبتاخده في حضنها، وبتطلع عضو هي كمان في الخطايا السبعة خطيئة الثعبان ديانا، ولكن شكلها بتحب القائد شوية أو شويتين على ما أظن، وبتنزل فيه ضرب بعد ما بتعرف إنه بيسافر مع إليزابيث لوحده. ولكن فجأة بيقطع كلامهم رعد من السماء، بينزل قدامهم وبيقيدهم كلهم، مفيش حد فيهم عارف يتحرك خالص. أيوة فعلا غيل وصل على غابة الأحلام عشان طبعا يخلص على الخطايا. بيدخل عليهم بكل شجاعة وبيقول لهم اجهزوا عشان هتموتوا. إليزابيث طبعا بتتعرف على غيل وبتبدأ تقنعه ما يقتلش ميليودس، بس ده مش شايف غير الانتقام مش أكتر. بيطلع غيل دوت ابن الفارس المقدس زهرتار. غيل بيقول لإليزابيث امشي من هنا عشان مش عايز أقتلك معاهم. بيفك اللي عليها ولكن فجأة البنت ما بتمشيش وبتقف تحميهم. بيلاقي هوك تحته كده بيتلاوى من الوجع، فجأة بيضربه بالرجل. إليزابيث بتجري ورا هوك عشان تلحقه طبعا من الغابة، وبتبدأ بعدها المعركة. ميليودس بيفك الكهرباء اللي عليه وبيقول لديانا ما تتدخليش في القتال. بيبدأوا الاتنين في هجوم النار على بعض. غيل بيكون متفوق وبيضرب ميليودس بكل سهولة. ميليودس بيحاول يفادي الضربات ولكن الواد سريع جدا ومش ملاحق عليه ميليودس. ميليودس فجأة بيقع على الأرض وبيجي عشان يقوم تاني. بيسمع غيل من وراه وبيقول له دلوقتي أنا أقوى من الخطايا السبعة كلهم، وبيديله ضربة بتوقعه على الأرض غرقان في دمه. وميليودس فجأة بقى في لحظاته الأخيرة. وميليودس طبعا بيسأل غيل على مكان باقي الخطايا وبيقول له طبعا على مكان 2 منهم، وبفكر إن هو كده بيحقق له أمنيته الأخيرة قبل ما يموت. بس أنت متخيل إن ميليودس هيخسر أو هيموت بالطريقة دي؟ ميليودس فجأة بيقوم ولا كأن في أي حاجة حصلت له، وبيقول له أنا كده أخدت اللي أنا عايزه، يلا يا عم بقى من هنا سلام. غيل بعدها بيتعصب وبيبدأ يهجم عليه بكل قوته. ميليودس بيفادي هجماته بكل سهولة وبيفضل يجرجر فيه لحد ما ديانا بتمسكه، بتقول له القائد بيقول لك سلام وبتحدفه بعيد. وفعلا ميليودس كان بيديله التحية. وبترجع إليزابيث وهوك أخيرا وبيكونوا فرحانين بوجودهم، وطبعا كانوا فرحانين إن هم خلصوا من الفارس ده، وبيقرروا بعدها إن يكملوا رحلته ويرجعوا 2 من الخطايا. وازيكم عاملين ايه؟ رجعنا لكم من تكملة الجزء الثاني من مسلسل الخطايا السبعة. بعد ما ميليودس خلص على الفارس المقدس، بقت وجهته دلوقتي للبحث عن بقية الخطايا. إليزابيث بتقول لميليودس انت مصاب بجروح خطيرة جدا، بس ميليودس بيقول لها ما تقلقيش كله تحت السيطرة. وبعدها بيدخل على اوضته عشان يرتاح، وإليزابيث بعدها بتكون قلقانة جدا عليه وبتروح بعدها وراه عشان خاطر تغير له هدومه. واول ما بتدخل بتلاقيه واقع على الارض مغمى عليه قدامها. البنت بتترعب جدا وما بتكونش عارفه تعمل ايه. ومن ناحية تانية بقى في سجن باسطة كانت الحراس استعدت للخطايا السبعة عشان خاطر يحرروا تالتهم أو العضو التالت بتاعهم، فهم جمعوا أكبر عدد من الفرسان المقدسين عشان يستقبلوا باقي الخطايا. ورجعنا لميليودس. في الوقت الحالي ديانا كانت شايلة ميليودس بتحاول تدور إن هي تعالجه. الناس كلها اما بتشوفها بتخاف من حجمها وبتطلع تجري من قدامها. إليزابيث وهوك بيطلبوا منها إنها تقعد مكانها وهم هيجيبوا الدكتور لحد هنا. ديانا بتضطر إنها توافق وبتقتنع بكلامهم فعلا. وواحدة من الفرسان المقدسين كانت بتراقبهم وبتتابعهم خطوة بخطوة. وإليزابيث في الوقت الحالي بتجيب الدكتور فعلا وبيبدأ يدي العلاج لميليودس. البنت كانت حزينة جدا عليه وبتحاول تعالجه بأي طريقة، وديانا هي كمان بتكون قاعدة ومش عارفة تعمل أي حاجة. بتقرر تروح سجن باسطة وتحرر بان لوحدها. إليزابيث بتجري عليها عشان تمنعها، وديانا مش شايفة أي حاجة قدامها وبتقول لها ارجعي انتي وخلي بالك من القائد، انت صغيرة وهتخلي بالك منه. وديانا بعدها بتعيط جدا وبتقول لإليزابيث انا كنت ماشية في مرة شوية من البشر اتجمعوا عليا عشان يأذوني وكنت فعلا متعصبة منهم وهضربهم، بس ميليودس اتدخل وضربهم كلهم وسألني بعدها اذا كنت خايفة منهم ولا لا. انصدمت
اتصدمت منه عشان دي كانت اول مرة احس ان في حد خايف عليا. انا عارفة ان مشاعري مستحيلة، بس انا كل اللي اقدر اعمله دلوقتي ان انا قاتل عشانه. ارجعي انت بقى وخدي بالك منه. كانت بتقول يا ريتني ابقى صغيرة في بالها، ولسه هتمشي فجأة وبتلاقي عاصفة من الحشرات قدامها وداخلة على المدينة. في الوقت الحالي الفرسان بدأوا في الهجوم عليهم. اليزابيث وهوك بيروحوا يستخبوا منهم، وديانا بتكون خايفة من الحشرات جدا. بس انت متخيل ان ممكن ديانا تستسلم يا صاحبي؟ اكيد لا. ديانا بتجمع قوتها كلها وبتضرب ضربة بتخلص على الحشرات كلها في ضربة واحدة. اليزابيث بتقرر ترجع لميليودس بعدها على طول، وديانا بتتجه الى السجن لوحدها، وشكلها من دلوقتي هتبدأ دمار يا صاحبي. اليزابيث كانت واقفة في الوقت الحالي عند ميليودس وبتشوف ماله. الدكتور بيقول لها هو مش هيقوم، هو مات اصلا. البنت طبعا ما بتكونش فاهمة وبتقول له مات ازاي؟ هو انت مش كنت بتعالجه؟ بيقول لها انا اديته سم ممزوج بسم تاني جدا عشان يموت. اليزابيث بعدها انصدمت ومش عارفة تعمل ايه. تسمع صوت بعدها من وراها بيكلم الدكتور، بيقول له عاش عليك، وفرت علينا القتال معاه. اليزابيث فجأة بتقول له هو انت مين؟ فبيطلع لها فجأة قدامهم وده فارس مقدس جاي يقتلهم. وفي الوقت ده كان الحراس اللي واقفين على الزنزانة بتاعت بان بيتكلموا عن الخطايا، وعرف ان هم جايين يحرروا السجين ده. فسمعهم وهم بيتكلموا وبيكسر الحاجز برجل واحدة. بيقول لهم سمعتكم بتتكلموا على موضوع مهم، فقلت اخرج افهم منكم الموضوع من اوله. والحراس طبعا بتنصدم وما بتكونش مصدقه اللي هم شايفينه. وواحده من الحراس بتسمع الدوشه وبتيجي بكل ثقه، بتقول للحراس بقلب جامد بلغوا الفرسان بالاتي. بتقول له في سجين قوي قررت جيريكو ان هي تقتله. ده ايه الثقه اللي انت فيها دي؟ الحراس بيقولوا لها تمام وبيمشوا. البنت فجاه بتهجم على بان بكل قوتها، وهوب مره واحده بيفادي كل ضرباتها بسهوله جدا، وبيخليها تقص له شعره وبيقول لها عاش عليكي فعلا، انفعي تفتحي صالون حلاقه، عاش عليك. ودوت يبقى العضو الثالث من الخطايا، خطيئه الثعلب بان. ومن جانب تاني كان الفارس المقدس عند ميليودس وبيحاول ياخد سيف ميليودس منه بالعافيه. وبعدها بيظهر فلاش باك لميليودس وبان مع بعض. لما بان حاول ياخد السيف بتاع القائد بالعافيه، تعصب منه وعمل له الجرح اللي احنا شايفينه ده، وباين السيف ده مهم جدا لميليودس. نرجع بقى لميليودس، ودلوقتي لما الفارس المقدس اخده منه بالعافيه ولسه ملحقش يفرح بالسيف، وفجاه لقى ميليودس ماسك السيف بكل سهوله. الفارس طبعا انصدم ومش عارف ياخده منه تاني، ولكن هوب فجاه هاله شيطانيه ظهرت على ميليودس ارعبت كل الموجودين. ميليودس بيبص للفارس خلى الفارس يترعب. الفارس بعدها طلع يجري منه، واليزابيث كانت قلقانه منه وبتساله اذا كنت انت ميليودس اللي احنا عارفينه ولا لا. فبيقول لها ما تقلقيش انا زي ما انا، وبقوا في قمه السعاده. بيسالها بعد كده على اللي بيحصل هنا وبتحكي له. عرفته كل اللي بيحصل وان ديانا راحت عشان خاطر تحرر بان لوحدها. فبيقول لها تمام، وطلعوا يلحقوا الفارس، وبسبب انف هوك الخارق قدروا يحددوا مكان الفارس. جهزوا عشان خاطر المواجهه. ميليودس بيقول له هتقول لي مين اللي بعتك عشان خاطر تسرق السيف ولا اقتلك دلوقتي؟ الفارس طبعا انصدم ورفع ايده مستسلم لميليودس. لسه هيستسلم ولقى ميليودس بيصد الخنجرين بكل سهوله، واللي اتضح ان الفارس ده رماهم لما رفع ايده لفوق عشان خاطر الحلو يعمل نفسه ان هو مستسلم. باين عليه اصلا غدار وخبيث. الدكتور هو كمان بيجي في الوقت ده وبيقول للفارس انا سممت الولد زي ما انت قلت لي، ارجوك بقى حرر بنتي وما تاذيهاش. ولكن لسه ما كملش واذا بالفارس اختفى من قدامه، وفجاه بقى ورا الدكتور شق جسمه وبيقول للطبيب بعدها ما تقلقش هخلي بنتك تحصلك قريب. ميليودس فجاه بدا يقلق على اليزابيث وخدها وطلع يجري. الفارس طبعا كان كل شويه بيختفي ويظهر قدام ميليودس، وميليودس طبعا مش عارف قوته ولا ايه اللي بيحصل. وهوك بيقول لميليودس مع انه ان هو بيختفي بس لسه ريحته موجوده. بيقول له بعدها ان هو ما بينتقلش بشكل آني، ده مجرد ان هو بيختفي بس. وعشان خاطر كده فميليودس بياخد اليزابيث وهوك على مكان مهجور كده. بيستنوا طبعا الفارس هناك، وميليودس بيعمل فخ قدام الباب بيستناه يجي، وفعلا الفارس بيظهر وراه ولسه هيضربه، وفجأة بيقع في الفخ اللي ميليودس عمله له. لا ميليودس ما يستهانش بيه. ميليودس بيقول له قدرتك هي الاختفاء صح، وده السبب اللي يخليك انك ما تعرفش تدخل غير من الباب ده، وانت كده خسرت يا رايق. انا هاخد راحتي بقى على الاخر وانا بضربك عشان طبعا اليزابيث مش جنبي. ميليودس ضربه ضربه كسرت بيه البيت بحاله، طلعته بره المكان.
وراح بعدها عليه عشان خاطر يسأله مين اللي بعته، ولكن إليزابيث بتشد انتباهه وفجأة الفارس بيهرب. وبعدها طبعا إليزابيث بتكون حزينة جدا على الدكتور، وبتروح على الدكتور اللي خلاص بقى في لحظاته الأخيرة. الدكتور بيترجى إليزابيث وبيقول لها إن حاولي تساعدي بنت، وإليزابيث فعلا بتوافق. وبعدها إليزابيث بدأت تعيط جدا، بتقول لنفسها كل دوت بسببي، لو أنا ما كنتش جيت هنا ما كنتش حصل كده، ولا كنا احنا بقينا في الموقف ده. أنا حاسة إن عبارة عن النحس، كل ما أروح في مكان حد يموت. في الوقت الحالي ميليوداس بيتعصب منها وبيقول لها انا مش شايف انك نحس خالص، انا شايف كل اللي بيحصل ده ضروري لتحقيق الغاية النهائية من الموضوع، واللي هي ان احنا نلحق الملك من اللي هو فيه، حاول ان احنا ننقذ شعبه. على فكرة انا وافقت اساعدك عشان عزيمتك اللي شفتها، وهساعدك حتى لو ده معناه موتي. عزيمة ميليوداس في حتة تانية يا جماعة. إليزابيث طبعا انصدمت من الكلام وعرفت ان هي غلطت فعلا انها قالت كده، اعتذرت منه وبعدين بيكملوا رحلتهم عادي. ولكن الفرسان عارفين طريقهم وبيجهزوا لهم ترحيب بالنار. بيطلعوا اخيرا من المدينة عشان خاطر يروحوا على سجن بان، لكن هوب ديانا بتقف قدامهم وشكلها كانت هتقتلهم، بس ميليوداس فجأة بينده لها وبترجع لوعيها تاني. لسه هيكلموها وبتسمع صوت جرس كده بيدخلها في حالة تانية، تبدأ تضرب في ميليوداس وفي كل اللي قدامها. اتضح ان في فارس بيدخلها في وهم وتفتكر ان ميليوداس عدو ليها ولازم تقتله. ميليوداس بياخد إليزابيث وهوك وبيستخبوا عشان يشوفوا هيعملوا ايه في الحالة دي، ولكن ديانا وراهم مش هتسيبهم. بيقابلوا اتنين طبعا من رعاة الغنم وهم فبياخدوهم معاهم. إليزابيث بتبدأ تعتني بالاتنين دول، وميليوداس بيطلع عشان خاطر ان هو يقاتل. ولكن فجأة الجرس بيرن تاني وميليوداس بيخش في مجال الوقت. بيفتكر ديانا عدو ليه وبيبدأ هو كمان يهاجمها. في نفس الوقت كان بان مسك جيريكو وعامل فيها اللي ما يتعمل، وسابها في نص الجنود بهدومها الداخلية، وبعدين بدأ يتمشى في السجن كله. ده ايه الثقة اللي انت فيها دي؟ وهو ماشي فجأة بيشوف واحد من الفرسان قدامه، واتضح ان هو دوت اللي كان حابس بان من 10 سنين. بيمسك حديدة كده وبيرشقها في صدر بان، وباين عليها دي النهاية ولا ايه؟ لسه الفارس هيضحك ويلاقي بان بيضحك. نرجع للقتال تاني ما بين ميليوداس وديانا، واللي كان طبعا مشتعل ما بينهم. الاتنين طبعا مش عارفين ان هما تحت السيطرة وبيقاتلوا بكل قوتهم. بس في وقتها إليزابيث بتنده عليهم وتفوقهم. الاتنين طبعا انصدموا من مكانهم، وفين الفارس اللي كنا بنواجهه من شوية؟ لسه ملحقوش يفوقوا والجرس بيرن تاني وبيرجعوا يقاتلوا في بعض. الولد الصغير ده بيترعب وبيرجع يستخبى في اللي معاه. واحدة كمان من الفرسان بتظهر وبتجهز عاصفة من الحشرات عشان خاطر تقتلهم. طبعا الولد الصغير بيدخل فيها وبيكون خلاص هيموت قدامهم، ولكن إليزابيث بتضحي بجسمها وبتدخل قدام الحشرات عشان خاطر تدافع عنه منهم. عزيمتها جامدة فوق ما تتخيل. الولد الصغير بيبص لها بعدها كده بصة احتقار وبيقول لها عاش عليكي فعلا والله، ضحيتي بنفسك عشان خاطر عيل صغير. بس للأسف بيقول لها تضحيتك راحت على الفاضي. وبيطلع ان ده الفارس المقدس اللي خلاهم يدخلوا في الوهم اللي هم فيه دلوقتي. يا ابن اللذينه. إليزابيث طبعا هو ماسكها من شعرها، وإليزابيث بتتحايل عليه ان هو يرجعهم لطبيعتهم، ولكن هو بيضربها من غير رحمه. بتقوم تاني ولكن برضه بيضربها. بيقول لها الفارس كمكافأة ليكي على تحملك الضرب ده هقول لك طبعا ايه اللي بيدخلهم في الوهم ده. لسه هيقول لها الجرس ده وما بيلاقوهوش معاه. إليزابيث طبعا كانت عارفه واخدته وهي بتنضرب. الفارس بيتعصب منها جامد وبيكون لسه هيضربها، بس ميليوداس بيمسك ايده بيزقه بعيد عنهم كده وبيروح على البنت وبيقول لها انا خلاص قبلت بعزيمتك وهساعدك بكل قوتي. الفارس طبعا بيستغل الفرصه وبيضرب ميليوداس بكل قوته. بس انت متخيل ان ميليوداس هيسكت له بعد ما ضرب إليزابيث؟ اكيد لا يا صاحبي والله. فجأة بوكس بيخليه يطير في السماء. الفارس بيقف والبوكس التاني بيكسر بيه دماغه. الفارس بيقف وبيكسر بيه جدار السجن بعدها، وبيضربوا البوكس التالت، بس فعلا التالتة ثابتة يا صاحبي. الفارس خلص بضربة واحدة. ميليوداس بعدها بيقول له ده جزائك عشان انت ضربت حد عزيز عليا. الله على الجمال عليك والله يا ابني. اما الفارسة بتاعت الحشرات فديانا كانت قامت معاها بالواجب فعلا. عاش عليك والله يا بنت. جنود بعدها بعد ما شافت الفارس بينضرب اترعبت وجريت من قدامهم. اما إليزابيث كانت تعبانه جدا من كميه الجروح اللي فيها والضرب اللي خدته، فبتروح عليها ديانا وبتقرر توديها على المدينه تتعالج الاول. ولكن إليزابيث ما بترضاش وبتقرر تكمل معاهم الطريق للاخر. ديانا بتوافق على عزيمتها وبتحطها في شنطتها معاها.
وفجأة بيسألوا الراجل اللي واقف على مكان بنت الطبيب وبان، بيقول لهم على المكان فعلا، وبعدين بيروحوا. اول ما بيدخلوا جوه السجن الفارس دوت بيعمل عليهم تعويذة بيحبسهم جوه السجن الى ابد الابدين بكل ثقة. بيقول مستحيل لاي حد يقدر يطلع من هنا حتى لو كانت عشيرة تنانين هايجة. وفي الوقت ده كانت ديانا عرفت مكان بنت الطبيب وراحت عشان تنقذها. البنت كانت مرعوبة جدا، لكن في الآخر أغمى عليها وحطتها جنب إليزابيث. ولكن وهم واقفين كده بيسمعوا صوت وراهم وبيبصوا، وإذا به بان خطيئة الثعلب. وبنعرف إن بان قدر يهزم الفارس وبيحط الحديدة في قلبه. المهم بعد ما مليوداس بيشوف بان بيبدأوا الاتنين في الترحيب ببعض، وكان هزارهم تقيل حبتين. حرفيا السجن او الحاجز بتاع الفرسان كان بيتدغدغ فوقهم، وطبعا ما قدرش يستحمل وانهد من قوة هزارهم. لا جمدان جمدان فعلا الفرسان فعلا. وحراس السجن بعد ما شافوا قوتهم خلعوا من هول القوة اللي هم فيها، وبعدها بيرجعوا على المدينة. والمفاجأة ان الطبيب لسه عايش وما ماتش زي ما هم كانوا فاكرين. يسألوا مليوداس عن اللي حصل، الطبيب بيقول له انا ما عنديش ادنى فكرة عن اللي حصل وما اعرفش انا خفيت ازاي. وبعدها بيعزمهم الطبيب على وليمة مناسبة طبعا ان هم رجعوا له بنته. طبعا مليوداس بيوافق، واليزابيث في الوقت ده كانت اتعالجت ونايمة على السرير عشان ترتاح وتحضر الوليمة بالليل. بس لما عرفتها ديانا ان الطبيب بقى كويس ولسه عايش فعيطت من الفرحة. بقى بيعرفهم القائد على بان وبدأوا يرحبوا بيه، والكل بعدها طبعا بقى في قمة السعادة. ولكن في اللحظات دي بتتقاطع الشوق في السماء. بيفتكر الدكتور في الوقت ده مقولة بريطانية قديمة: حينما تتقاطع الشوق في السماء فهناك نظير حرب على الأبواب. فيا ترى ايه اللي هيحصل بعد كده في حكاية الخطايا؟ استنونا في الأجزاء اللي جاية من حكاية مليوداس.